دوك نهضروا على الالكتروسينيتيك. وشنو هي الالكتروسينيتيك؟ هي ليتود دي شارج اون موفمون موبيل، يعني ندرسوا لي شارج بصح تكون في حاله حركه، واللي هي نفسها ليتود دو كورون الكتريك، الدراسه تاع التيار الكهربائي. عندنا المفهوم الاول اللي هو لو كورون الكتريك. في الكورون الكتريك عندنا دو تيب، عندنا التيار المستمر وعندنا التيار المتناوب. عندنا الكورون كونتيني والكورون فاريابل. في حالة الكورون كونتيني الفيتاس والسون يكونوا كونستون، معناتها السرعة والجهة يكونوا ثابتين، بصح في الكورون فاريابل رايحين يختلفوا. عندنا 3 تمثيلات بيانية للكورون فاريابل اللي راهم ممثلين أمامكم. عندنا ملاحظة مهمة، كي تكون عندنا شارج باش تتحرك ولا باش تنتقل اون شارج من نقطة إلى نقطة لازم تكون كاينة اون ديفيرونس دو بوتنسيال. دوك عندنا لي شارج سوا بوزيتيف سوا نيجاتيف. عندنا لا شارج بوزيتيف معناها لو كورون الكتريك يكون في نفس جهة الاو، في نفس جهة الشون الكتريك، وكي تكون لا شارج نيجاتيف العكس، يعني لو كورون الكتريك راح يكون عكس او. دوك عندنا لانتونسيتي دو كورون اللي هي شدة التيار الكهربائي، نعبروا عليها ب I. هي لا شارج qui traverse une section d'un conducteur dans l'unité de temps، يعني هي كمية شحنة اللي qui va traverser une section d'un conducteur في l'unité de temps، في وحدة الزمن. نعبروا عليها بالقانون التالي اللي هو I est égal à dq على dt، وفي حالة تكون كي كونستانت والإي كونستانت، الإي تاعنا نكتبوها كبيرة، إي كبيرة تساوي كي ماجيسكول على تي ماجيسكول، واليونيتي تاعها كيما نعرفوها هي لامبير. دوك نهضروا على لي لوا دوم كي سون لي بلوز امبورطون. عندنا les lois d'Ohm, elles s'intéressent de quoi? Elles s'intéressent de la relation entre l'intensité du courant I ou la différence de potentiel. يعني تمثلنا العلاقة ما بين I وما بين U. عندنا plusieurs ديبول رانا رايحين نقراوهم. نبداو بالريزيستانس إلكتريك اللي هي المقاومة. وشنو هي المقاومة؟ وشنو هي la résistance? C'est un dipôle qui transfère toute l'énergie électrique en chaleur. يعني هو راح يحول لنا كامل الطاقة الكهربائية إلى حرارة، يعني énergie calorifique، طاقة حرارية. الرمز تاعو السيمبول تاعو هو R، l'unité هي الأوم كيما نعرفوها، وعندنا الشيما كيفاش نعبروا على الريزيستانس إلكتريك في الشيما كيما نعرفوها فوالا، بحيث ال VA يكون أكبر من VB. وش معناها VA أكبر من VB؟ معناها اللي تدخل رايحة تنقص، اللي تدخل رايحة تنقص، وعلاه باسكو الطاقة اللي راح تدخل راح تتحول إلى طاقة حرارية. ولا ديريكسيون راح تكون vers le potentiel décroissant. عندنا الاتجاه تاع لا ريزيستون لو سون تاع الريزيستانس إلكتريك تاعنا هو نفسه لو سون دو موفمون دي شارج بوزيتيف. عندنا UR est égal à VA moins VB est égal à RE. وعلاه RE جات بوزيتيف ماشي نيجاتيف باسكو رانا نقصنا القيمة الكبيرة من القيمة الصغيرة. VA هي أكبر من VB، وعلاه باسكو اللي تدخل رايحة تنقص، يعني الانرجي الكتريك اللي راح تدخل داخل لا ريزيستانس راح تنقص باسكو نصها راح يتحول الى انرجي كالوريفيك، الى طاقه حراريه. دونك عندنا الار اللي هو قانون اوم، ار est égal à U على I. عندنا لو دوزيام ديبول اللي رانا رايحين نقراوه هو لو جينيراتور الكتريك اللي هو المولد الكهربائي. سي لو ديبول كي برودوي لينيرجي الكتريك، يعني هو اللي راح ينتج لنا الطاقة الكهربائية. عندنا لي كاركتيرستيك. On va commencer par eux اللي هي la force électromotrice، القوة المحركة. هذه القوة هي اللي راح تنتج لنا الطاقة، production de l'énergie. Donc عندنا la deuxième caractéristique هي la résistance interne، هي المقاومة الداخلية. symbole تاعها هو E، الوحدة تاعها l'unité c'est volt، والشيما نعبروا عليه هكا. عندنا في هذه الحالة راح تكون عكس لا ريزيستانس، وعلاه باسكو VA راح يكون أقل من VB،
يعني في بي اكبر. وعلاه باسكو في هذه الحاله لو جينيراتور الكتريك راح ينتج لنا الطاقه، وبالتالي الخارجه تكون اكثر من الداخله. عندنا يو جي est égal à VA moins VB est égal à E moins RE. الموا هذه منين جاتنا؟ باسكو عندنا VA moins VB راح نقص قيمه صغيره من قيمه كبيره، دونك الريزولتا راح تكون نيجاتيف. عندنا E c'est la différence de potentiel d'un générateur quand le courant qui le traverse est nul. معناها ال E هي نفسها la différence de potentiel كي le courant qui le traverse est nul. يعني ال I هذه كي تكون نول، كي تكون زيرو راح تروح ال R E، وبالتالي ال U G تولي تساوي ال E. troisième dipôle اللي انا رايحين نقراوه هو le récepteur. وشنو هو le récepteur؟ c'est le dipôle qui transforme la majorité de l'énergie électrique en énergie mécanique ولا énergie chimique. énergie mécanique كيما في حالة تاع موتور، و énergie chimique كيما في حالة تاع كوف إلكتريك. وشنو هو الموتور؟ اللي هو المحرك، والكوف إلكتريك هو هذاك الإناء اللي نديرو فيه التحليل الكهربائي كيما انا ديجا في التحليل الكهربائي تاع الماء. دوك نروحو لي كاركتيرستيك تاع لو ريسبتور. واش عندنا في الريسبتور؟ عندنا او بريم. وشنو هي او بريم؟ هي لا فورس كونتر الكتروموتريس، عكس المحركه. كيما عندنا في جينيراتور الكتريك عندنا لا فورس الكتروموتريس، في الريسبتور عندنا اون فورس كونتر الكتروموتريس. واش راح يصرى فيها؟ راح تتحول الطاقه الى راح تتحول الانرجي الكتريك الى اون انرجي نون كالوريفيك، يعني غير حراريه. قادره تكون ميكانيك، قادره تكون انرجي ميكانيك ولا انرجي شيميك، مي لازم تكون نون كالوريفيك. لا دوزيام كاركتيرستيك واللي هي ار بريم، اللي هي لا ريزيستانس انترن. نعبروا عليها بالشيما سويفونت كما راكم تشوفوا، بحيث لازم تكون عندنا في ا تكون اكبر من في بي. وعلاش في ا اكبر من في بي؟ باسكو لا بالنا بلي الانرجي اللي راح تتحول سواء الى طاقه ميكانيكيه ولا طاقه كيميائيه، يعني انرجي ميكانيك ولا انرجي شيميك. واش عندنا يو بي اللي هي اليو تاع الريسبتور est égal à V1 moins VB est égal à est égal à E prime plus R prime fois I. وعلاه بلس وعلاه ماشي موا؟ باسكو عندنا ال VA أكبر من VB كيما شفناها ديجا. دونك نروح نشوفوا القانون تاعنا UP est égal à E prime plus RI prime. Le quatrième dipôle هي الكوندنساتور. وشنو هو الكوندنساتور؟ مكثفة. المكثفة واش راح يصرى فيها؟ راح تصرى فيها ماغازين الانرجي الكتريك، يعني راح يصرى فيها التخزين تاع الطاقة الكهربائية، نعرفوها ديجا. دونك عندنا الشيما تاعها نعبروا عليها كيما هاك. من واش يتكون كوندنساتور؟ عندنا دو كوندكتور يكون بيناتهم ايزولون، ولا عنده شارج بوزيتيف والاخر عنده شارج نيجاتيف. دونك عندنا دو كوندكتور سيباري بار ان ايزولون، دونك ما يخليش لو كورون كونتيني يفوت. عندنا le condensateur تاعنا est caractérisé par quoi? Par sa capacité C ou l'unité تاعو اللي هي الفاراد. عندنا une remarque: quand le condensateur est chargé, chaque surface porte la même charge mais les signes opposés. يعني كي تكون المكثفة مشحونة chaque surface تكون عندها نفس لا شارج، بصح الإشارة تكون مختلفة، يعني بلوس كي موان كي، هي نفسها لا شارج نفسها مي الإشارة مختلفة. عندنا UC est égal à VA moins VB اللي هي نفسها كي على C. نعرفوا هذا القانون شفناه ديجا l'année passée. UC est égal à كي على C. نفوتوا لي لوا دو كيرشوف. عندنا مجموعة من المفاهيم. Donc on va commencer par circuit. شنو هي circuit؟ Ensemble de dipôles électriques forme un circuit fermé contient obligatoirement au moins un générateur. يعني عندنا مجموعة من دي ديبول، مجموعة رايحين يشكلوا لنا دارة مغلقة، لازم يكون فيها على الأقل ان جينيراتور، لازم يكون فيها على الأقل مولد. باغ اكزومبل عندنا هذه الدارة اللي راكم تشوفوا فيها،
هذه كامل نعتبروها دارة. وش فيها مولد وفيها 3 ديبول، فيها 3 ريزيستانس. في هذه الحالة عندنا دي ريزيستانس. نروحو دوكا للنو. وشنو هي النو؟ بوان دو سيركوي او لو كورون سو ديفيز. هي نقطة من الدارة وين التيار الكهربائي راح ينقسم. باغ اكزومبل هنا هذه نو. برانش. وشنو هي لا برانش؟ partie du circuit entre deux nœuds successifs فيها un seul courant. عندنا هي جزء من الدارة راح تكون ما بين deux nœuds وين يفوت فيها un seul courant. par exemple عندنا هذه c'est une branche. نروحو للماي. ماي وشنو هي؟ c'est une partie fermée de circuit. par exemple عندنا هذه فوالا. دوك نروحو نفوتو لي لوا دي نو. واش عندنا قانون يقول بلي المجموع تاع الاي انترون est égal à somme de i sortant. يعني الاي وشنو هي l'intensité. les intensités entrant يساويو les intensités sortant. دونك عندنا زوج حالات. في حالة يكون عندنا الاي كونو يعني على بالنا الاي اسكو راهي انتري ولا سورتي، واش نروحو نستعملوا القانون بطريقه عاديه. يعني نديروا الانترون نساووهم للسورتون ونخرجوا الاي الناقصه، الاي المجهوله اللي رانا نحوسوا عليها. في حاله يكون عندنا اي انكوني يعني ما بالناش اسكو راهم داخلين ولا خارجين، نروحو نسيبوزيو يعني نفترضوا on va supposer que tout هادو les intensités sont sorties يعني نفترضوهم كامل خارجين ونخرجوا الاي تاعنا ناقصه. يعني اذا خرجت لنا بوزيتيف، اذا خرجت لنا قبل بوزيتيف معناتها راهي صحيحه، معناتها رانا صحاح في الافتراض تاعنا. اذا خرجت لنا نيجاتيف دونك سي فو، امبوسيبل تكون لانتونسيتي نيجاتيف. نقلبوها نديروهم كامل اونطري ونروحو نخرجوا الاي الناقصه تاعنا. فوتو دوك لوا دي ماي. واش عندنا المجموع تاع الديفيرونس دو بوتونسييل لازم يساوي الصفر. دوك واش عندنا في ا ا ايكال زيرو. منين جبناها في ا ا في هي البوتونسييل. واش عندنا هذه هي السيركوي تاعنا، عندنا ا بي سي. نبداو بالفي ا ا ونبداو ندخلو لي بوتونسييل تاعنا. واش عندنا في ا ا ايكال زيرو. في ا ا واش راح يساوي؟ هو في ا بي بلس في بي سي بلس في سي ا. وكيما هاك نقدروا نجبدوا لي ناقصتنا. دونك واش عندنا دو ديبول اون باراليل اون لا ميم ديفيرونس دو بوتونسييل. عندنا ملاحظه كي يكونوا عندنا دو ديبول اون باراليل لازم يكون عندهم لا ميم ديفيرونس دو بوتونسييل. عندنا الريزيستانس. كيفاش دوك راح نفهموا كيفاش راح نحسبوا لا ريزيستانس ايكيفالونت اذا كنا اون سيري ولا اذا كنا اون باراليل، معناتها على التسلسل وعلى التفرع. دونك حنا ماناش مطالبين بالبراهين، دونك on va pas faire la démonstration. نحفظوا ديريكتومون القانون. عندنا كي يكونوا اون سيري ار ايكيفالون واش يساوي R1 بلس R2. كي نكونوا اون باراليل عندنا ريزيستانس 1 و 2 راهم اون باراليل. القانون تاعنا كيفاش يكون؟ 1 على R équivalent est égal à 1 sur R2 plus 1 sur R1. Voilà. Donc نروحو للكوندونساتور. كملنا مع ال ريزيستانس نروحو للكوندونساتور. كي يكونوا اون سيري العكس تاع الريزيستانس تولي 1 على C équivalent est égal à la somme de 1 jusqu'à n 1 sur CI. En parallèle هي المجموع تاع CI c'est 1 plus C2 plus C3 et voilà. Pour le récepteur واش عندنا كي يكونوا en série كيفاش عندنا E' équivalent est égal à E'1 plus E'2. R' équivalent est égal à R'1 plus R'2. ودوك عندنا جينيراتور.
جينيراتور فيه زوج حالات. الحالة الأولى إذا كانوا لي دو جينيراتور محطوطين في ان بوزيسيون وين يكون الموا مع البلوس. في هذا الحالة واش راح نديرو؟ راح نعتبروهم جينيراتور واحد، معناتها راح نحسبوهم نورمال E équivalent est égal à E1 plus E2 و R équivalent R1 plus R2. بصح إذا كانوا en opposition، يعني لي دو جينيراتور تاعنا محطوطين في بوزيسيون يكونوا العكس، جوغ الموا مع الموا، واش راح نديرو؟ واحد نعتبره جينيراتور اي لو دوزيام نعتبره ريسبتور ونجمعو. معناتها عندنا تاع الجينيراتور اللي هي E1 بلس و جينيراتور اللي هي E1 وعندها R1 والريسبتور اللي هو E' وعنده R'، نجمعوهم سي صا.